مساء الخير، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يلا النهارده حلقه جديده كده مع روك كلب جيرمان طيب جدا وغلبان جدا، والكلب ده صاحبه جايبه علشان يستعين بيه لمبدا الحراسه. تمام، تعالوا كده نشوف الكلب ده ونبدا معاه واحده واحده كده، واحنا كنا اشتغلنا معاه قبل كده في لقطات كده، بس طبعا احنا محتاجين دلوقتي بقى ان احنا نسخن مع الكلب ده شويه عشان نغير منه. الكلب ده شخصيته كويسه بس مش متعود ان حد يحاربه او حد ينخشه. يلا بينا كده نشوف روك. اول حاجه يا جماعه كده نخلي يوسف يبدا ان هو يتعامل معاه ان هو كشخص غريب داخل يتطفل عليه. طبعا كلب بسم الله ما شاء الله كحجم كويس كجسم كويس، هنشوف دلوقتي شخصيته ايه كده ويلا بينا نتابع مع بعض. ولا جدع راجل شاطر. على فكره الكلب ده كل اللي هو محتاجه ان حد يشجعه مش اكتر. شاطر روك شاطر، تعالى يلا. ولا راجل يالا راجل يالا، ولا شغال جدع جدع. راجل يال راجل، انا مش عايزك ترجع ورا وتعيط كده، انت بتعيط ليه؟ شاطر شاطر جدع جدع. ايوه كده ايوه كده يا استرجع، انت بتعيط ليه؟ شاطر امسك الله. ايه ده؟ امسك يلا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ امسك اشتغل كمل بقى كمل. انا مش مسيبه. كمل. ايه ده؟ كمل. ايوه كده انا عايزه كده. انا مش عايز يعيط العياط اللي بيعيطها دي. امسك يلا معاه. ايوه كده. اشك ان الكلب ده كان حد شغال معاه بطريقه غلط، اشك والله اعلم، بس اشك ان الكلب ده كان حد شغال معاه لدرجه انه كسر شخصيته. خش ها جدع جدع شاطر. ترجع ورا ليه؟ ها امسك يلا محتاج ولا جدع يالا. امسك يالا. ايه ده؟ ها هو ده هو ده شاطر تاني. امسك يلا امسك يلا. ها جدع جدع. ها ها امسك يلا وماشي. ايوه كده هي دي. بس يا باشا هي دي، قرب الكاميرا كده. هي دي بقى اللي عامله مشكله مع الكلب ده، العضه. الكلب ده عايز يدخل وعايز يهجم بس مش خايف يعض، ودي بنعرفها اول ما بنبدا نشتغل معاه بقطعه قماش صغيره كده، ان احنا بنقربها من وشه او بنحاربه بيها ونشوف هو بيمسكها ولا لا. تابعوا بقى معانا عشان نبدا كده نعلمه العضه. يلا يا باشا وريني كده، هتتعب شويه معلش. يلا امسك يلا. ايه ده؟ امسك. ايوه كده لحد ما يعضها منه. ايوه كده اول ما ياخدها منه. امسك يلا. شاطر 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 برافو. حاول تاخدها ولا جدع جدع وماشي تاني. يلا يلا شاطر اسهل. ها يلا نفس الطريقه، دوخوا عليها شويه. امسك يلا. ايه ده؟ امسك. دوخوا عليها شويه. امسك يلا دوخه. امسك يلا. ايه ده؟ هو ده جدع جدع، ما تنامش كده. ها ها امسك يلا. ها معلش هيتعبك هيتعبك جدع كده. بنبدا ان احنا نوصل للكلب اشاره ان اول ما تمسك القماشه دي بسنانك هو بيسيبها ويمشي، يعني بيخرج، فبيبدا الكلب من هنا دماغه تشتغل يقول لك ان انا لو
خدت القماشه على طول يبدا ان هو، او عضيت القماشه يبدا ان هو يمشي. وهو الكلب دايما بيكون تفكيره ان مش عايز المهاجم قدامه، فيعمل ايه؟ يبدا يعض القماشه بسرعه. ومن هنا بقى بتبدا ان انت تستعين بحركات الكلب دي. لا ولا ها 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 نرفزه بيه. ها جدع في نايم ليه على نفسك كده؟ ها يلا جدع جدع شاطي شاطي شاطي. تاني هلا مسك الله. ها مسك يلا نرفزه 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 نرفزه. اضرب بقى على الوش. هو ده في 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 يلا على الوش. ها يلا وريني وريني ده عايز ايه؟ ولا ها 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 هو ده ايه؟ في ايوه كده في شاطي شاطي. ني كلب اللي بيقولوا عليه كلب ني. يلا ها ها بس كده. ها ها جدع ما بيشتغلش الا لما يتنرفز. تاني يلا ولا مسك يلا. ايه ده مسك مسك ايوه كده ايوه كده شاطر. اه يلا اه جدع جدع. تكرارا يا جماعه بالقماشه، الموضوع ده بياخد وقت شويه. تكرارا بالقماشه هيبدا الكلب يديني تغيير كل مره.